بهارة. وين بهارة؟ وين بهارة؟ ها؟ الحين كم فلوس يجي بترول؟ أنا في شيشة الحاسة الحين أصب بترول، وبعد سحب السفراء رفض أن يأخذ الفلوس. ها؟ ما ياخذ قطري؟ قطري ما ياخذ؟ ليش؟ خلاص. متى؟ كم يوم؟ ممكن 4 يوم. 4 يوم. مشان هذا مشكلة ها؟ ايش فيها الفيديو؟ لا مشان مشكلة بس؟ مشكلة مدير كلام ما في شيء. ماشي القطري؟ قطري ما في شيء. ليش؟ هذا زيادة فيه؟ ما في زيادة، ما في فائدة، ما في سمسمة. شو ما في مشكلة بس. لا ما في. لا معلوم. لا يعني هذا أول يمشي الحين ما يمشي. أول يمشي هذا قامة جنجال. جنجال هذا مسؤول، احنا ما في ما بعد خسارة. خسارة؟ هذا زيادة فيه. ما في شيء، ما في فائدة. والله كيفك خلاص. شفت شلون؟ حطه المشكلة جات في راسنا احنا الشعب، الله المستعان. ما لا.